doing it. He's doing it. He's at it. أقول لكم المالوسكم في هذا العشب. لو يلمني يا بس واسمك كره هذا العويش مثلي. يا هذا الاستحالة. يا هذا المويد. حاولوني في عشب. تعب آخر. يا هذا الأمر حاولوني من مسره. عم يتكلم على عاد. لا. إلى عرض أنا. مش هشتم صحش منك. ايه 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 ايه